أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن. ما شاء الله. وإن كنت من قبله لمن الغافلين. الله. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر. ما شاء الله. والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. ما شاء الله. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. أحسنت. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. ما شاء الله. إن ربك عليم حكيم. إن ربك عليم حكيم. صدق الله